السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ هانيين؟ اموركم مزيانه؟ نتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. فيديو جديد، نهار جديد. اليوم اخوتي خواتاتي جيت هكا نتحاكى معكم او نهضر معكم او نعاود لكم ما طريبيه او ما جاري ليا. ان شاء الله اليوم جيت نشارك معكم موضوع اللي صراحه كنكون باركه مع راسي، كنبقى نجبد بزاف د الحوايج بالخصوص في هذا الصيف ومن ورا دابا الصيف، وبالخصوص قبل ما نبدا لا فيديو كنبغي نترحم على الشهداء ديالنا اللي توفوا في الزلزال ديال الزلزال اللي ضرب بالخصوص في الحوز اللي كان قاصح بزاف. الله يرحم الجميع اللي توفى واللي هكا طاحوا ليه ديور او انه تضرر. نطلبوا الله يكون معه ان شاء الله ويجبر الضرر باذن الله. صراحه كانت واحد الفاجعه اللي هي صعيبه، لا على الناس اللي تآدوا ولا على الناس اللي تخافوا او الناس اللي عير جاتهم عير هزه خفيفه كذلك تضروا. وانا من بين دوك الاشخاص اللي صراحه كليت العصا. غتقولوا لي كيفاش انت؟ يعني احنا مخا هكاك، يعني ماشي ضرب عندنا بديك، هو ضرب وكانت كان غادي، يعني هو كان شاد هكا كونتيني، ما كانش ديك الحده ديالو كيف ما ضرب في الحوز. ولكن كانت الخلعه، كانت واحد هكايا كيشدك واحد الخوف، هكا كيولي في قلبك بحال شي قليب هكا تك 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 تك، عرفتي؟ هزك الخلعه. وتا الماكله صراحه ما بقيتش كنقد ناكل، وليت حاسه براسي اصلا شبعانه. يعني تندير هكا نجيب شي حاجه الفم ديالي باش ناكل، كنحس براسي بحال انا كليت وشبعت. يعني كانت بخصوص هذيك 3 ايام 4 ايام الاولى صراحه دازت قاصحه ديال بصح. يعني حنا اللي كانت واخا ماشي شي هزه اللي هي، وما كانش يعني شي حاجه شي خسائر اللي هي ولا غير ماديه ما كانتش، وتاثرنا. ما بالك بالناس مساكن اللي كان عندهم الموتى واللي كانوا الديور كاملين ديالهم مشى كاع الحوايج يعني شوفوا الاتات او الديور تيتعوضوا، ولكن الانسان ما تيتعوضش. الله يرحمهم مساكن والله يجعل مثواهم الجنه، والله يصبر الاهل ديالهم. صراحه كانت قاسيه بزاف. هادشي علاش جيت انا والله العظيم يعني عرفتي جاني واحد ما نعاودش لكم. يعني حسيت بحال كانني منهزمه، كانني ما عرفتش يعني ماشي واحد، ما كاينش واحد الاكتيف، ما كاينش هكا واحد الحيويه او نشاط. يعني عرفتي بزاف د الحوايج اللي طراو في هذا الزلزال. غادي نقول لكم الله يلطف بينا. يعني كان التاثير ديالو سلبي بزاف، او كان واحد التاثير اللي خلى البصمه ديالو علينا، بالخصوص اللي حسوا به او اللي هكا يعني سمعوا الاثر، سمعوا الهزه ديالو ديال بصح. كاين الناس اللي ما سمعوش، كاين الناس اللي كانوا ناعسين، لانه كان ضرب واحد الوقت اللي هو ماشي متاخر بزاف، وانما كاين الناس هذاك الوقت اللي كيكونوا ناعسين يعني ما سمعوش. وتا الناس اللي على برا يعني اللي خارجين، كاين اللي سمعوا وكاين اللي ما سمعوش. بخصوص الناس اللي في هكا في السفلي، اكثريه ما جاتهمش شي دقه اللي هي قاصحه كثر من الناس اللي جاوا في الفوقي. ايوا نتمنوا يا سيدي ربي الله يلطف بينا، والمكتب الله تيتصرف. هكا خاصو يخلينا هادشي، اننا نراجعوا الاوراق ديالنا، اننا ما نبقاوش غير غادين باش كتعرفوا اخوتي خواتاتي، راه في واحد اللحظه او جزء من المئة كل شيء ممكن يتغير. قدرة الله عز وجل يعني كتحكم. شوفوا هذيك اللحظه، لو ان الله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ جميع أمتنا محمد، لو أن ضرب بهذيك القوة فين ضربت فين كانت البؤرة، لو كان الله يحفظنا ويحفظكم
ما تتبغيش حتى انك تخيليها في الدماغ ديالك. لهذا الانسان خاصو يراجع الاوراق ديالو. خاصنا نشوفوا الحوايج اللي كنا كنديروا مصالحين لان راه خوتي هادشي اللي ولينا كنشوفوا فيه، يعني ولينا عايشين في واحد الضغوطات، عايشين في واحد ماشي حنايا ماشي اليز، او ماشي كتحسي براسك انك هكايا عندك واحد الراحه اللي هي يا مزيانه. كتقدري غير تسمعي تليفون كيصوني كتفزعي، غير دقه في الباب انك كتسمعي، او ان شي واحد صونا وانتي ما عارفه شي حد ما غاديش يجي، يعني كتولي هكايا كانك اي حاجه كتولي عندك فيها فوبيا. خوتي خواتاتي، نحاولوا ما امكن اننا نتقربوا من الله عز وجل، اننا نطلبوا الله يسمح لنا. ماشي نقولوا حنا راه ملك او حنا ما كنخطئوش، راه حنا اي حاجه ممكن نخطئوا ممكن نصيبوا. نتقربوا من الله عز وجل، نتقربوا خوتي من الله عز وجل، لان هادشي اللي واقع بالخصوص في الدول الأوروبية، في الدول المسلمة أو في الدول العربية، يعني كان كيظهروا شي حوايج اللي هما قاصحين علينا كمسلمين كعرب. انتم عارفين اش غادي نقول لكم، كانت قاصحه بزاف والله العظيم، عرفتي لدرجه دائما كنبغي بحال هكا ندير فيديو ونهضر معاكم على هذا، كنحس بلساني ثقيل عليا، كنحس بي انا اصلا ما عنديش هذيك القدره انني نهضر هكا او نتحاور معكم كيف ما كنت، او انني نناقش معكم الموضوع، ولا كيجيني صعيب، ولا كيجيني ماشي صعيب ان ما قادش تهضري فيه او هذاك الموضوع هو لا، انت كشخص ما بقاش عندك هذيك القدره تاع انك تطرح الموضوع او انك تناقشه، او انك تبقى هكا تتعاود فيه، او انك تجبد الحيثيات، او انك تجبد اشنو واقع، ولات كتجينا صعيبه. انا بعدا من راسي يعني بزاف د الحوايج اللي خاصهم الهضره، بزاف د الحوايج اللي خاصنا نتناقشوهم، بزاف د الحوايج اللي خاصنا نفيدوا بهم بعضياتنا، ما عرفتش علاش ان جانا هذاك كاننا داخلين في اكتئاب اللي ما كانش عنده سبب باين اننا ندخلوا فيه. شو مجرد جانا زلزال غيرنا 180 درجة، لهذا خاصنا كنا نتغيروا، ماشي كنا نتغيروا نتبدلوا، نصلحوا راسنا، نتقربوا من الله عز وجل، نكونوا ناس اللي هما كيفكروا للدنيا، كيفكروا للآخرة، ما كيبقاوش مقابلين على الدنيا أو فتنة الدنيا، لأننا في أي لحظة في أي جزء من المئة رحنا ينقدروا الله يرحمنا كيف ما توفى خوتنا اللي في الحوز، اللي كانت نسبة اللي هي صراحة كبيرة بزاف، اللي كانت عائلة مشات بأسرها، دوار مشى بأسره، ما ساهلش أخوتي. لهذا نحاولوا نراجعوا نفسنا، نحاولوا نتقربوا من الله عز وجل، نحاولوا نصحوا بعضياتنا ما فيها بس، نحاولوا نشاركوا مع بعضياتنا الحوايج الزوينة، نحاولوا أننا نتقربوا بعضياتنا بلطف وليس لمصلحة ما أو غير باش لا كانت بين ليا فيه شي حاجة ما كانش هذا. نحاولوا الناس اللي هما عندهم قرب بالله عز وجل أننا نتقربوا منهم ونكتسبوا منهم، أو أننا تولي عندنا ديك الكونتاك كأننا غادي يجرونا لهذيك الطريق اللي هي زوينة، اللي هي الله هو اللي راضي عليها. صراحة أنا خوتي والله العظيم أنا بعدا من هاد الزلزال فاش ملي جا وأنا دماغي مشغول بزاف، مشغول ماشي بشغول بأننا خايفين من الموت أبدا، الموت علينا حق، والنهار اللي غير ربي مكتبوا لينا غتكوني
ما حداك حتى شي حاجه اللي غطيع عليك، او ما خرجتي ما هذا غتقولي لا راه انا، ولا تكوني راه نتيا كنتي ما فيك والو اللي كضرك، غادي هذاك هو الحد ديال الاجل ديالك. وانما خاصنا نفكروا باش غادي نلقاو الله عز وجل. هذا هو التفكير اللي خاصو يكون عندنا كاملين اخوتي. لهذا نراجعوا نفسنا، نتقربوا من الله عز وجل، ما نبقاوش غير غاديين غير في المتاهه. في المتاهه الدنيا راه ما كتقاداش وما كتحدش، وهذاك من عمل الشيطان، او اننا كنخليو التقرب من الله عز وجل وكنمشيو في الهاويه. الله يرد بينا كاملين ان شاء الله، والله يجعل الله يصلح حالنا ان شاء الله. تلهنا خوتي خواتاتي، هذا ماشي فيديو في طاقة سلبية، وإنما نشاركوا مع بعضياتنا الأحوال ديالنا، الأفكار ديالنا، التحولات ديالنا. هاد الشيء كنتبادلوا مع بعضياتنا اشنو واقع فينا. تقدر اخت او اخت هو يكون داز من هذه المرحله، او انه فيها حالا، او اللي وقع يكون واقع لبزاف الناس. لهذا خوتي نحاولوا نتوقدوا، نحاولوا ان شاء الله نزيدوا القدام. واهم حاجه هو نتقربوا من الله عز وجل. تلهنا خوتي خواتاتي، غادي نقول لكم مع السلامه، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.